وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في برنامج واحة الأسرة. موضوعنا النهاردة عن رمضان وإصلاح القلوب. كل أم بتربي ابنها بيبقى في دماغها صورة بتتمنى تشوف ابنها عليه، بتبقى عايزة تشوفه صحته كويسة وشكله كويس، بيتعامل مع الناس بشكل كويس، بينجح في شغله، واصل لرحمه، أخلاقه مهذبة، كل الناس بتتكلم عن أخلاقه وعن تعامله بشكل راقي مع اللي حواليه. طبعا ما فيش حد فينا ما بيتمناش الابن ده، وما فيش حد بيتمنى ان هو ابنه مثلا يبقى اخلاقه مش كويسة ولا صحته مش كويسة ولا دينه مش كويس. لا، كلنا عايزين ابننا يبقى على احسن حال، احنا اللي عايزين، انما هو ما فكرناش. يعني احنا بنديله اوامر، احنا عايزينك تبقى كذا، انت لازم تعمل كذا، انت لازم فكرة ان احنا نبقى عايزين، قلبنا عايز لابننا فكرة الى حد ما، طبعا فكرة حلوة وايجابية، لكنها ليها معنى تاني، ان احنا لازم بدل ما احنا نعوزه ان هو نخليه عايز يوصل للصورة دي، حبيبها عنده من جواه قلبه عايزها. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ان في الجسد مضغة اذا صلحت صلح سائر الجسد واذا فسدت فسد سائر الجسد، الا وهي القلب. فالقلب لو اتصلح كل الحاجة هتتصلح، وهنلاقي هو نفسه بيدور على الصح فين ويعمله، هو بيدور على الخير فين ويعمله، ولو حصل وقع في غلط بيحاول يتدارك الغلط دون ويعالجه، لأنه هو ببساطة مش متناسب مع قلبه قلب سليم. التحدي اللي بنواجهه في حياتنا من أول ما بنيجي الدنيا لحد ما بنمشي منها ان احنا نقابل ربنا بقلبنا سليم. ربنا سبحانه وتعالى بيقول يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فاحنا كلنا عايشين علشان نروح لربنا واحنا قلبنا سليم ونظيف وما فيهوش شائبة. واجب عليا كأم ان انا اربي قلبي، وكأم وفي نفس الوقت اعلم ابني ازاي يربي قلبه. طب ازاي انا هعلم كده؟ احنا دايما بننشغل في ان احنا نقول اوامر ونواهي، وممكن ما نعرفوش ايه الغاية وايه الهدف من ورا الكلام اللي انا بقوله له ده. اول خطوة علشان اربي قلب ابني ان انا اعلمه ان هو يعدد النية لكل امر هيعمله. يعني كل حاجة هنعملها لازم نية، وبما اننا في شهر رمضان الكريم فاحنا ناويين نصوم ليه؟ لازم نجاوب على السؤال دون لأولادنا، احنا ليه هنصوم؟ ربنا سبحانه وتعالى لعلكم تتقون. يعني الصوم ده لمين؟ لله عز وجل. طيب ما هو لله سبحانه، هو لله الصوم. طب أجره إيه؟ ده الصوم ده الأجر الوحيد اللي ربنا ما قالناش عليه الصوم، وقال إن كل عمل ابن آدم له أما الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فربنا سبحانه وتعالى هو اللي يعلم هيديك أجر الصيام ده إيه، على قد ما هتدي على قد تقواك، على قد ما هتكون متقي لله عز وجل، بتراقب نفسك طول الوقت، بتراقب لسانك، بتراقب أفعالك، على قد ما ربنا هيأجرك على ده. هو ما حددلكش أجر محدد، بس قالك الصوم ده ليا وأنا هجازيك عليه. فتخيل لما ملك الملوك الكريم يجازيك على الشيء ده. فإني أتعب نفسي شوية أوضح الأهمية لكل حاجة. يعني أنا هصوم ليه؟ أنا هصوم ليه؟ أنا هزكي ليه؟ أنا هساعد الفقير ليه؟ أنا هقرأ قرآن ليه؟ أنا هصلي ليه؟ أنا هقيم الليل ليه؟ كل الحاجات دي لما أتعب نفسي شوية وأخلي ابني يدرك أهمية الأمر اللي أنا بعمله، ده هيسهل عليا بعد كده. ليه بقى؟ لأن هيبقى في حافز داخلي عنده، يبقى وقود هو اللي بيزقه وبيخليه يقوم وهو مش عايز يقوم،
يصلي وهو مش قادر يصلي وتعبان، يسيب الملهيات ويتجه للقرآن. جواه من جواه عنده رغبة، حافز، عنده حافز. فكرة تعديد النوايا كمان هتمنعه من ان هو يقع في الغلط. اي عمل لما اجي اعمله لازم اسأل ابني انت نيتك ايه من العمل ده، انت عايز ايه من ورا العمل ده. فلو هيعمل اي عمل قبل ما هيصرف اي جنيه هيحاول يجيب نية في الاول وفي الاخر مرجوحها لربنا سبحانه وتعالى. فالاعمال الغلط هو صعب ان هو يلاقي لها نية كويسة. يعني انا هخرج دلوقتي مع اولادي يا ماما وهي بنت مثلا، طب ايه نيتك من ورا الخروجة دي؟ فمش هتلاقي نية اصلا، فمش هتعمل كده. فساعات ان الانسان يستحضر النية قبل ما يعمل الشيء بيحميه من الغلط، وفي نفس الوقت بيخليه ممكن يعظم اجره. لانك لما تعدد اكتر من نية انت بتتاجر مع ربنا، كل ما زادت النوايا على العمل الواحد كل ما كان اجرك اكبر. ده كمان ايه، ده انت لو نويت وما عملتش انت هتاخد اجر. يعني فكرة اصلاح النية دي في حد ذاتها، يعني اول حديث في الاربعين النووية للنبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيات. يعني انت اجرك اصلا هيتحدد على اساس ايه؟ نيتك. فاحنا ما نغفلش الجانب ده في نفسنا وفي ولادنا علشان نصلح بيهم قلوبنا. انا بعمل ده ليه؟ وفي الاول وفي الاخر لازم مرجعيتنا ان احنا نكون مخلصين لله عز وجل، ونسأل الله الاخلاص في كل عمل احنا بنعمله. تاني حاجة في إصلاح القلب، قلبي أنا وقلب ولادي، التوكل على الله عز وجل. يعني إيه التوكل على الله؟ مع الأخذ بالأسباب طبعا. يعني أنا بتوكل على الله في كل أموري، وأشير لده قوي وأنا بتكلم. التوكل على الله هيخلي الطفل أو هيخليني أنا عندي تفاؤل. لو أنا عندي حسن ظن وتوكل على الله، وعارف إن في فرص في الحياة، وعارف ان انا ممكن انجح لو بدأت اي شيء، وان انا لو حاولت اساعد اي حد ربنا هيعيني، وعندي اليقين ده من جوايا، هنجح. ولو ما حصلش وهبدأ. لكن لو انا من جوايا ما عنديش التفاؤل ولا عندي التوكل، وحاسس ان ربنا مش هيوقفني، وانا مش اصل انا وحش، اصل انا ربنا غضبان عليا، اصل انا ما اعرفش ايه، لا، ما هو ده هيخليني ما اقومش اصلا وما اعملش اصلا. لكن لو انا حسنت النية واحسنت التوكل هبدأ فعلا وهبدأ، سواء كنت نجحت او ما نجحتش، حققت نتيجة او ما حققتش، اكيد هبقى مأجور ان شاء الله على العمل دون، او على اقل حاجة على النية اللي انا نويتها لله عز وجل. من حاجة مهمة جدا وللأسف شديد بقت موجودة في بيوت كتير، هي مسألة عدم التسامح أو حمل الضغائن. إن إحنا بقينا بنعلم ولادنا الكراهية، بنورث لهم الكراهية. فسبحان الله القلوب بتورث الكره للعيال. يعني لو الست بتكره جوزها أو الزوج بيكره زوجته، يبدأوا كل واحد يعملوا أحزاب في البيت، وكل واحد يحاول يعني يسمم قلب الطفل علشان ياخد نقط عنده. يعني شايف أمك عملت كذا، شايف أبوك عمل كذا، شايف. طب ما هو قلبه ما يستحملش الكراهية دي. الست اللي بتقعد يعني ايه تتكلم عن كراهيتها لحماتها او اذى حماتها ليها، وانها ظلمتها، وانها ما بتحبكوش، ما هو ده وانت بتورث الكراهيه لاولادك. اولادك ما لهمش ذنب، انت لو سبتهم على الفطره هيحبوا كل الناس، انما انت بتعلمهم يكرهوا مين ويحبوا مين، وبتحط في قلبهم سم هم بعد كده بيأذوهم، لان هم بيكرهوا اهلهم وبيتحرموا من برهم ومن وصلهم. ولو حصل ان هم تداركوا اخطائهم الاخطاء دي هيبقوا مش عارفين يعالجوها بعد كده، لانك انت قفلت قلب الولد من ناحيتهم وخليته قطع رحم، او على الاقل عكرت قلبه وعكرت عقله ناحيتهم. ده من الاشياء اللي يعني ايه المقيته جدا واللي مش كويسه جدا، وخاصه ان احنا بقينا في مجتمع انتشر فيه الطلاق بشكل كتير جدا. وللاسف الام علشان تحتفظ بالطفل بتكرهه في ابوه، وبتقعد تقول اخطائه وعيوبه كلها. وفي امهات بتبقى مظلومه بالفعل، بس معلش انت حتى لو هتربي ولادك ابتغاء وجه الله، يعني معلش يعني كملي جميلك، وما تذكريش عيوب ابوهم قدامه. ما تحملهمش كراهيه ابوهم، هم ما لهمش ذنب. هو في الاول وفي الاخر اختيارك انت اللي اخترتيه. هم ما لهمش ذنب يكرهوا ابوهم حتى لو هو سيء.
هوصل لهم فكرة ان الناس كلها بتغلط، وان بابا غلطان في فعل معين بس هو بيحبكم. ما نعلمهمش الكره، لا هو ملهي شوية عنكم بس هو بيحبكم. ما نعلمهمش العقوق، لما ابوهم يبقى عيان لازم يسألوا عنه، لازم يزوروه، لازم يسألوا فيه، يعني يراعوه ويدوا له حقه كأب. لما ابوهم يحتاجهم يروحوا له، لما حتى ولو هو ظالم، حتى لو ما بيصرفش عليهم، حتى انت يعني ايه، يعني احنا يعني نتقي الله في اللي علينا ونسأل الله الذي لنا. يعني احنا لو انا كأم عملت الصعب، فما جيش بقى ابوظ الدنيا على السهل. يعني انا شلت مسؤولية واشتغلت وصرفت على اولاد وكبرت وربيت واكلت وتعبت واستحملت حاجات كتير عشان خاطر اعيشهم، لكن في نفس الوقت مسكت قلبهم مليته حقد وغل وحسد ومقت وكل حاجة. ده اصل ابوكوا عايش مع اخواتكم التانيين وسايبني، اصل ابوكوا فما لا ليه بعض الزوجات بتدفع يعني بتبقى مش عارفة تاخد حق ولا باطل مع زوجها او مع اهله، فتقوم تعوض دون عن طريق عيالها ان هي تطلعهم بيكرهوهم وتنتقم من الكبار بالاولاد اللي هم طالعين دول. هم ما لهمش ذنب في ان اهلهم بالمواصفات دي، ولا ليهم ذنب في ان احنا ما اخترناش صح من البداية. فما نحملش على قلبنا وعلى قلبهم الكراهية. في تدريب لطيف كده اتمنى ان احنا كلنا ندرب نفسنا وندرب ولادنا عليه، ان احنا كل يوم قبل ما ننام نسامح كل اللي زعلونا وكل اللي ظلمونا وكل اللي اذونا، ونسامحهم لعل ربنا سبحانه وتعالى يسامحنا ويتجاوز عن اخطائنا. فكرة ان احنا نعلم ان احنا طبعا يعني طبعا متابعين البرنامج احسبهم على خير واحسبهم عايزين الخير والمعروف وبيسعوا لكل فضيلة وبيسعوا لكل جميل، لكن دون بيخلينا الى حد ما نتعامل بمثالية مع الاشياء، او نتعامل مع العالم على انه جنة وان الناس لازم يبقوا كلهم على نفس اخلاقنا وعلى نفس ديننا ولازم يتعاملوا معانا باسلوب راقي زي ما احنا بنتعامل. لا، احنا لازم نعلم اولادنا واحنا كمان نوطن نفسنا على ده، ان احنا مش ملايكة، احنا بشر وكل بني ادم خطاء، واحنا مش عايشين في الجنة، احنا عايشين على الارض، واحنا لازم نتحمل بعض ونتحمل الاذى من بعض. والنبي صلى الله عليه وسلم قال من يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير له ممن لا يخالط الناس ولا يأذونه. فان احنا نتحمل بعض ونتحمل طبع بعض ونسامح بعض ونتعامل مع بعض من منطلق ايه؟ من منطلق ان احنا بنتعامل مع بعض عبادة وحسبة لله سبحانه وتعالى. وربنا ادانا شهر تربية للقلب، طول الشهر احنا بنربي قلبنا وبنراقب قلبنا طول اليوم، نراقب قلبنا ما يبقاش فيه حقد على حد، ولا نراقب نفسنا فيها طمع ولا حسد من في حد، ولا نراقب نفسنا ولا نراقب نيتنا، حتى نيتنا نراقبها، احنا ليه بنعمل العمل ده؟ هل احنا بنبتغي بيه وجه الله ولا بنبتغي بيه اي شيء تاني؟ هل احنا لما بنعمل عزومة بنعمل عزومة علشان نيتنا نجمع أسرتنا وعايزين الأجر، ولا عشان نتفاخر باللي عندنا؟ نرجع لفطرتنا ونرجع لديننا ونرجع لربنا ونرجع لمنهجنا. وكل عام وأنتم بخير. رمضان شهر فرصة إن احنا فيه نربي قلبنا ونساعد ولادنا كمان ونلقي الضوء على إن هم يربوا قلبهم، مش مجرد يعملوا الشعائر من غير قلوب. كل عمل بنعمله نعلمهم ازاي يعددوا نوايا قبل ما يعملوه. قبل ما هنعمله هنتوكل على الله عز وجل ونحسن الظن بيه، هنحسن الظن ان ربنا هيوفقنا وهيعنا. هندرب قلبنا على التسامح، مش هننام يوم وقلبنا فيه حقد ولا حسد ولا غل من حد. هنعمل كل الأعمال نبتغي بيها وجه الله. هنصالح نفسنا على أهلنا اللي زعلونا، هنحط في دماغنا إن الدنيا بشر، إن إحنا ما في الدنيا والبشر خطائين، وإن إحنا لازم نسامح بعض عشان ربنا يسامحنا، إن هو عمر قصير ونعيشه في طاعة الله عز وجل، وربنا يجعله شهر مغير لحياتنا إن شاء الله للأفضل. وكل عام وأنتم بخير. كان معكم نادية جمال، استشاري أسري وتربوي. شكرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا